وتمد الطول وياه يا أبا عبد الله يا مولاي، سعد الله قلبك على هذا الموقف. الولد فلذت كبد أبيه، الولد عزيز عند أبوه، إمام محسوم بحجم الإمام الحسين، من قعد يم علي الأكبر كادت روحه أن تخرج من بدنه. الله سعد الله قلب كل ابن فارق وليده. نستذكر الشهيد علي البطمود رحمة الله عليه وأبو حاضر، الله يسعد قلبه والله على هالموقف، واسمه على اسم الإمام علي الأكبر سلام الله عليه. جحسين وتمد الطول أنا عفعنا الدنيا بعدك جحاتاه يا ابويا. بني علي على الدنيا بعدك العفا، يقول له ابويا بعد الدنيا ما اريدها، عفعنا الدنيا بعدك هيك حاجة يا ابويا يا ابويا، مطبر ولنصاح ويناه علي يا ابويا ابويا مطبر ولنصاح وينا من الهضم عقبك علي يا ابويا، من الهضم عقبك علي قام حسين قام حسين يضرب ايده بيده. اريدك تتخيل هذا الموقف، الحسين جالس يم وليد علي الاكبر، هذا الموقف ببالك خلي وتتصورها وشوي يحرق لي قلبك للحسين. قام حسين يضرب ايده بيده ويخضب شيبته من دم وريده، ياخذ دم من علي الاكبر ويحط على شيبته، يخضب شيبته من دم وريده ليش بالله يا غيور انا وريد ابو محتار يم جثتي وليدي الولد يا ابوي، ابو محتار يم جثتي وليدي انا وليده يريد ويانا المخيم يعيده. ليش بالله يريد ويانا للمخيم يعيد عمته تنتظر يمه تريد يا الولد يا يمه. امه الثانيه ايش وقت يرجع؟ عمته تنتظر تريده بالخيمة والونة شديدة. أنا بالخيمة يا يما
شديدة انا شديدة صعب الوالدة تروح ايده الولد يبني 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 يا علي الاكبر شرعتي. هذا الحسين يقول يا ابويا يا بيه يا بيه يا ابويا يا ابني يا علي اكبر شمعت عقبك يا غني نجبت الوعتي اسيلك للخيام بويا قوى بحسرتي ياهو اللي يجبر مصابك زرتي. بعد وين يروح الحسين مكسورة ها عن يمن يلتفت شافه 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 والنبل شافك علي رايح علي راح هنا فوق وصفق راح. حافظه هذا اللي بيخاف وين راح لباب الحسين وين توجه المن صاح المن سولف صحنا خيته زينه حنا فوق وصفق راحين علي راح وصاحب صوت يا زينب صاحب صوت يا زينب خويا علي راح يا ابويا ضمت الدنيا عليا يا ابويا ضمت الدنيا يا ابويا انا عليا. جاب خلاه بالخيمه كان اول الشهداء قاعد يبكي يم الحسين. اجت زينب خارج الخيمه قالت له ابا عبد الله الليله مقتل قرانك قالت له ابا عبد الله ليله واقفه بباب الخيمه وسكينه واخوات علي الاكبر يطلبون الاذن منك يردني دخله ويبكن على علي الاكبر ليله تريد تبكي على وليدها الام تريد تبكي على وليدها العزيز هذا عزيزها علي الاكبر الولد عزيز امه. قال لها ايه يا زينب شردي اني اطلع ما اطلع من الخيمه اريد انا اقعد وابكي وياه وليدي هذا الله يا الابو. اجت دخلت شو تقول له بالله تقول له ردك يا يمك جاب لامك ردك يا يمك جاب لامك امك مالك مكان بقلب امك اوف انا ضماياك يا معطر بهيل من جنبك يما لا تروح ما بيعيش همك بعد الولاد شل بحياتي والله عقب الولد شلك في حياتك يا الابو يا الام بعد الولاد شل بحياتي انا بحياتي نايم يا بعد بناتي نايم يا بعد امي وبناتي يما سويت لك بيب عباتي الولد وابني أمنية كل أبو كل أم انت تحضرهم ساعة الوفاة كل الولد قاعدين وهم يغسلون ويكفنون ويدفنون هاي أمنية الأبو والأم. هسه أي أبو وأي أم تسأله بآخر أيامه شنو أمنيته وولده حاضرين يمه أعزازه حاضرين يمه والله شو تقول بهذا الكلام تقول ريت الولاد جنات بامه
يما الولاد يما الولاد يما الولاد عليا يما بيت الولاد جناز بما وللشيخ من تكبرتهم وللشيخ من يكبر تضم سابح لقيتك في دمه يما عايزة الولد عايزة الولد للشيخ انا عايزة اخلاف الولد وحش الجنازة قلب انشلاع راحة وعزازة يا يما. هذا موقف اخر اريد ان اقلك اليه. عندما رجعت عن السبايا من الشام الى كربلاء، عرجوا الى كربلاء، رادوا يزورون المقابر، يزورون الاحبة في زيارة 40 للإمام الحسين أبو الفضل العباس علي الأكبر القاسم. هذه الليلة ليلة علي الأكبر، ونذكر موقف أم ليلى مع قبر ولدها علي الأكبر. تجي للإمام زين العابدين تقول له يا مولاي أنا ابني ما وقفت على جنازته ولا وقفت على دفنه، وين قبر علي؟ وين قبر أخيك علي؟ جابها قالها قاعد هنا، قاعدة تريد أقرب هذا الكلام وهذا الطور وهاي الأبيات، قاعدة يم قبر الولد. شايف الأم اللي تروح يم قبر ابنها، الأب اللي يروح يم قبر ابنه. شو تقول والله علي يما جيتك والفكر طار. ايش تتذكر الأم؟ تذكر من شريت يتمشى بالدار وصيحة يما يا وليدي يا جمامار. هسه شلون نايم حدر الاحجار يا يما، تقول له يما يما يا يما يا يما يما وداعتك ما تخفى العيون، يما وداعتك ما تخفى العيون. ترحل الولد من عنده شلون حال امك عليك احوال مجنون. خيعون اللي يموت وياك خيعون يا يما، خيعون اللي يموت وياك يا يما. وقت الدعاء ونسألكم الدعاء. اليوم ابو علي اريد اقرا له هاي القصيده لوليد علاوي رحمة الله عليه، وللشهداء حق علينا. لكن موقف الأب مؤلم ومؤثر والله. الولد يكون صويحب أبوها، كنا عندنا أولاد، الولد يصير صديق أبوه والأبو صديق ابنها. لكن ساعد الله قلبه اللي فقده. أنا أشوف أبو علي والله من يذكر وليده العبرة خانك وما ألومه والله. إمام محصول بحجم الحسين وما تحمل فراق وليد علي الأكبر. الله يساعد قلبك يا عمي أبو علي. هذا هو هل قاعد بصفه وأريد أقرأ له هاي الأبيات بالدار يتذكر وليده. وكل عمن بجفاك صار كل شي تراب، عمان بجفاك صار كل شي تراب. وبعد ما اشوف بيهن يا ابن العيون. ابكي ابكي ابويا ابكي ابكي، خذ راحتك. ها لولادك هذا الكلام يستاهل.
ونذكر كل شهدائنا واحبابنا. شو تسوي بالله؟ شو تقول؟ تقول له اجل فراشك واتهمسك وين، وادور بين اخوتك من ينامون علي يا ابويا يسمعوني بندور على وليدك بين اخوانه يسمعوني من ادور وابكي بهداي وعلى صوت البكي كلهم يفزون يكفرني من ايدي ندور البيت ويطردون الدواشيق من يقعدون. تعالوا شوف حال الابو يا ابو يا ابو بويا يا تعالوا شوف حال الابو يا ابويا علي شو ياه يا ابنة خيب الغنون يا ابويا. اخلص الليل كله كاظ الباب يا ابويا. انتظروا لي قديش وقت يرجع له. اخلص الليل كله كاظ الباب حق الابو ما يقدر شلون. بعد يا روح بيش انت التوجين وعزيزك بالنجف وتعب مدفون يا ابويا. يقولوا لي تون شلون ما وين راح وعافني للضين. انا ما وين علاو يا ابويا وين والله علاو يا ابويا وين ما وين بعد هيهات نتلاقى سويا. بعد هيهات نتلاقى انا نتلاقى سويا. بينك ما بين الله ما مشتاق لنا تقعد وياه والسولف وياه. وكانت امنيته يزوجه امنية كل ام يزوج وليده ويفرح بيه ويشوف خلفته. شو تقول له؟ تقول له ايش كثر مشتاق اشوف عين ضحكة عيونك يا ابويا يا ابويا علي يا ابويا. ايش كثر مشتاق اشوف عين ضحكة عيونك ما ادري شلون اعيش العمر من دونك. برض النجايف نايم ما ادري شلونك اخوتك يا الولد كلهم يذكرونك. هم ترجع بعد علا وقل لنا لو نقطع الياس ونقطع الظلة على الراحل لضيع ناس قل منين اجيب لنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وآل محمد. إلهي بحق محمد وأنت المحمود وبعلي وأنت الأعلى وبفاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبالحسن وأنت المحسن وبالحسين وأنت قديم الإحسان. لا تفرق جمعنا هذا إلا بخير. حاجة مقضية ودعاء مستجاب. المؤسسين والقائمين على هذا المجلس وفقهم لمراضيك وجنبهم معاصيك كرامة لمحمد وآل محمد.
شافي مرضانا لا سيما المنظورين الراغدين في البيوت والمستشفيات بمريض كربلاء زين العابدين سلام الله عليه. اللهم اقضي حوائج المحتاجين للدنيا والآخرة بأبواب الحوائج موسى بن جعفر وأبي الفضل العباس ومسلم بن عقيل. ارجع جيشنا ومقاتلينا في ساحات الوغى سالمين غانمين بالنصر مكللين، كرامة لأم البنين يا أرحم الراحمين وخير الغافرين يا الله. إلى وجه الله تعالى خير الوجوه وأبقاها وشرف النبي العظيم والأئمة المعصومين الميامين، أمواتي أموات السامعين والحاضرين والمؤسسين الأموات الذين لم يذكرهم ذاكر ولم يزرهم زائر، وإلى أرواح أموات بيت شخير المالكي والمرحوم مالك فالح المالكي والشهيد علي حميد البطبوطي، ولا أنسى العلامة الدكتور الوائلي رحمة الله عليه والعلماء الشهداء السعداء أجمعين، وإلى روح من علمني وأدبني رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة المباركة مسبوقة مشفوعة معطرة بذكر الصلاة على محمد وآل محمد.